فرقاطة الهليكوبتر من طراز هيكو هي فرقاطة مروحية كبيرة من خلال سطح السفينة تابعة لقوة الدفاع الذاتي البحرية اليابانية. وتتمثل أكبر ميزة في تصميم هذا الطراز من السفن في استخدام سطح مستو لكامل سطح السفينة الإقلاع والهبوط في الميدان. دفع تطوير فرقاطة طائرات الهليكوبتر لقوة الدفاع الذاتي البحرية اليابانية حقبة جديدة. يبلغ طول الفرقاطة من طراز هيكو 197 مترا وعرض جانبي يبلغ 33 مترا وغاطسا يبلغ 7 أمتار. كمية الصرف القياسية لفرقاطة يبلغ حجمها 13950 طنا. وكمية الصرف الحمولة الكاملة 17,000 طن. في المظهر، فرقاطة هيكو من مسافة بعيدة هي في الأساس نفس حاملة الطائرات أو سفينة هجومية برمائية. لها سطح كبير للغاية الإقلاع والهبوط في الميدان، والتي يمكن أن تقلع 4 مروحيات كبيرة في نفس الوقت. ويمكنها أيضا تشغيل 30 طنا من طراز في شرطة 2-2 أو صبري على سطح السفينة. ومن غير الواضح ما إذا كان يمكن أن تقلع طائرة ثابتة الجناحين. ينقسم هيكل هيكو إلى 7 طوابق. يوجد في القسم الأمامي من الهيكل حظيرة على سطح السفينة، وفي الخلف يوجد سطح صيانة أجزاء الطيران، مما يعني أن طراز هيكو لا يمكنها فقط توفير إقلاع طائرات الهليكوبتر، ولكن أيضا توفير الصيانة لها. على الجانب الأيمن من الهيكل توجد جزيرة السفينة. تتبنى جزيرة السفينة تصميما مائلا، هذا هو أيضا من أجل الحد من انعكاس الرادار، وبالتالي تحسين أداء التخفي. من حيث الطاقم، يمكن أن تحمل الفرقاطة هيكو ما بين 340 إلى 360 شخصا، كما أن المعدات المعيشة على السفينة كاملة جدا، ودرجة الأتمتة عالية جدا، وحتى الممر الذي يتم تشغيله عادة بواسطة القوى العاملة لا يجب القيام به على فرقاطة هيكو. ما هو جدير بالذكر أن الفرقاطة هيكو هي أول سفينة في اليابان. هناك ضابطات وجنديات على متن سفينة قتالية من الدرجة الأولى. من حيث القوة، فإن تستخدم هيكو كلاس 4 توربينات غازية إلى مشرطة 2500 يسي كمخرج رئيسي للطاقة نقطة. يبلغ إجمالي الطاقة 100,000 حصان. دفع ثنائي المحور. أسرع سرعة هي 30 عقدة. ومدى الانطلاق الأقصى هو 18,135 كيلومترا. ويمكن أن يسافر 11.112 كيلومترا بسرعة 20 عقدة في الساعة. بعد الحديث عن المعلمات الأساسية، دعنا نلقي نظرة على معدات السلاح. وتنقسم أسلحة فرقاطة هيكو إلى أنظمة إطلاق صواريخ، أنظمة إطلاق توربيد، وأنظمة أسلحة قريبة. لنلقي نظرة أولا على نظام إطلاق الصواريخ. نظام إطلاق الصواريخ الخاص به هو نظام إطلاق عمودي مكون من 16 أنبوبا. MK-41 يمكنه تحميل 16 صاروخا من طراز مشرطة 162 محسنا من طراز سيس بايرو، و12 صاروخا مضادا للغواصات أوشرو. رمشرطة 162 من طراز سيس بايرو هو صاروخ أسرع من الصوت مضاد للسفن، طورته شركة رايثيون في الولايات المتحدة. يستخدم محرك صاروخي ذو حالة صلبة، وتتجاوز أسرع سرعة 4 مخ، ومدى القتال حوالي 50 كيلومترا. حالة الطقس: صاروخ أسلوك المضاد للغواصات. صاروخ المضاد للغواصات في جميع الأحوال الجوية والبحرية. قوة القنبلة قوية جدا بمدى يصل إلى 22 كيلومترا. بعد الحديث عن نظام إطلاق الصواريخ، لنلقي نظرة على نظام إطلاق التوربيد. تحتوي الفرقاطة هيكو على 2 أنابيب توربيد للسفينة السطحية. MK-32 تركيب الأبواب على يجاب الجزء الخلفي من جسم السفينة. يمكن لأنبوب التوربيد إطلاق توربيد. MK شرطة 4-6 أو توربيد جديد ياباني الصنع من النوع 97 مضاد للغواصات. دعنا نبدأ بتوربيد MK شرطة 4-6. هذا التوربيد هو توربيد خفيف مضاد للغواصات. مدى أقصى يبلغ 11 كيلومترا، وأقصى سرعة 50 عقدة، وله اتجاه استماع نشط سلبي. عندما يجد التوربيد الغواصة، معظم الغواصات لديها طريقة واحدة فقط، وهي تدميرها. توربيد نوع 97 هو أحدث توربيد مضاد للغواصات طورته اليابان. لم يتم إصدار البيانات المحددة، لكنها ليست سيئة للغاية. آخرها هو سلاح الدفاع القريب. في سلاح الدفاع القريب، تمتلك فرقاطة هيكو MK شرطة 15 بلوك 1B2 نظام سلاح دفاعي قريب، مثبت في مقدمة الهيكل وفي الجزء الخلفي من الجزيرة، بالإضافة إلى نظام الأسلحة الدفاعي القريب من فيلانكس. هناك 4 مدافع رشاشة عيار 12.7 ملم. بالحديث عن ذلك، تم تجهيز أسلحة هنا. إنها نهائية بشكل أساسي، وأهم جزء فيه هو بلا شك الطائرات القائمة على حاملة الطائرات. يمكن أن تستوعب ما يصل إلى 11 طائرة هليكوبتر من مختلف الأنواع، وهناك 18 أنواع طائرات الهليكوبتر التي تصاحبها. في الواقع،
كانت البيانات الرسمية في البداية 3 طائرات هليكوبتر SH-60 كلف مضادة للغواصات، وكاسحة ألغام مروحية نقل MCH-101، ولكن تبين لاحقا أن يمكن أن تحمل 11. تم إيقاف 4 منها على سطح الطيران، وتم تخزين 7 في الحظيرة. على معدات الرادار في الجزء العلوي من جزيرة السفينة يوجد رادار بحث جوي معدل مراحل نشطة من طراز FCS-3، تم تطويره بعناية بواسطة شركة ميتسوبيشي إلكترونيكس اليابانية، وهو رادار البحث الملاحة بالطائرة OBS-20C، ورادار سطح البحر المعدل OBS-20 بالإضافة إلى ذلك فهو مجهز أيضا بجهاز سونار QQ-21 النشط السالب، و4 قاذفات تشويش MK-36 أكسداسية التركيب. بالإضافة إلى الرادار يوجد أيضا نظام قتالي. نظام القتال هو AYQ-10 المتقدم، ونظام القيادة التكتيكية ACDS، ونظام التحكم في إطلاق النار 00، كما تم تجهيز طراز هيكو بأحدث اتصالات الأقمار الصناعية ونظام شبكة البيانات. بشكل عام فرقاطة هيكو قوية جدا، سواء أسلحة ورادارات وطائرات حاملة أم أنظمة قتالية، فهي بلا شك جيدة جدا. وفي الوقت نفسه فإن درجة الأتمتة عالية أيضا، يمكنها قيادة طائرات الهليكوبتر المضادة للغواصات والمروحيات المضادة للغواصات التابعة لمجموعتها المرافقة، بالإضافة إلى الغواصات المضادة. لديها أيضا قدرة على التفاعل مع قوات الدفاع الذاتي الجوية وقوات الدفاع الذاتي البرية. هي واحدة من أهم السفن الحربية الأساسية لقوة الدفاع الذاتي البحرية اليابانية. يوجد حاليا فرقاطتان من طراز النقطة هيكو. السفينة الأولي تسمي هيكو، الرقم هو DDH-181، أطلق في 23 أغسطس 2007، وعملت رسميا في الحرس الأول لمجموعة الحرس الأولى التابعة لقوة الدفاع الذاتي البحرية اليابانية في 18 مارس 2009. السفينة الثانية تسمى IIC، والرقم هو DDH-182. تم إطلاق IIC في 21 أغسطس 2009، وخدمت رسميا في الحرس الرابع لمجموعة الحرس الرابعة التابعة لقوة الدفاع الذاتي البحرية اليابانية في 16 مارس 2011. على الرغم من أن هيكو تبدو وكأنها حاملة طائرات، إلا أنها صممت أساسا للمهام المضادة للغواصات في بداية تصميمها. وفي عام 2000 اقترحت وزارة الدفاع اليابانية خطة لإعادة بناء الدفاع. الخطة تشير إلي بناء جيل جديد من فرقاطات طائرات الهليكوبتر، نظرا لأن فرقاطة طائرة الهليكوبتر اليابانية هاروني قد تراجعت تدريجيا في ذلك الوقت، فمن الضروري بناء واحدة أخرى. ومتطلبات اليابان للجيل الجديد من فرقاطة طائرة الهليكوبتر المذكورة هذه المرة هي أن الإزاحة القياسية يجب أن تصل إلى 13500 طن، ويمكن أن تستوعب 8 كبيرة طائرات هليكوبتر تحت مهمة خاصة، وتتطلب إقلاع وهبوط طائرات هليكوبتر في جميع الأحوال الجوية، وقدرات كاملة لتزويد الطائرات. ويجب أن تكون طائرات الهليكوبتر من 2 إلى 3 على الأقل قادرة على الإقلاع في نفس الوقت عند أداء المهام. لا يزال هذا المطلب هو صارم تماما، كما أن طراز اللاحقة استوفت هذه المتطلبات وتجاوزتها. ويمكن ملاحظة أن قوة اليابان في هذا المجال لا تزال قوية جدا. حسنا، هذا كل شيء لفيديو اليوم. إذا كان لديك أي أسئلة فلا تتردد في النقر منطقة التعليق، أدناه للمناقشة مع الجميع. شكرا لك على المشاهدة. وداعا.